قال لك اسيدي الكادوات ديال الجالية المغربية ما بقاتش عاجبه بعض المغاربة في الداخل. قال لك اسيدي ولاو قرزازه، الا كنتو غتجيبوا لنا القهوة ولا البارفان ولا شي سبرديله ماشي la marque وداك الشيء، بلا ما تجيبوها خليوها عندكم، راه عطا الله الخير في المغرب. الا ما كانش شي تليفون اخر ما كاين ولا شي سبرديله اخر ما كاين ولا الحوايج اخر ما كاين، قال لك بالناقص. ياك المرضي هي اللي ما تعاود مع اصحاب الجاليه. عرفتي كيفاش كيربحوا هما فلوسهم في اوروبا ولا في الدول برات المغرب؟ تيهزوا سيدي في الصباح السلة ياك، وتيخرجوا معاهم السلة وكيتساراو في الجنان وفي الغابات اللي فيهم اشجار اليورو، وكيقطفوا اليورو وكيجمعوا maximum ديال الاورو في السلة، وكيرجعوا لديورهم كيحسبوا داكشي شحال طلع لهم في القطف ديال الاورو، وكيلوحوا داكشي في البنكه. داكشي علاش خلنا عليكم بوجه الله، واش هذاك وجهكم ولا كفاكم؟ واش ما تتحشموش ولا اش كيصحاب لكم ريوسكم؟ ولينا كنشوفوا فيديوهات ديال الناس في المغرب تيديروا فيديوهات على صحاب الجالية، خوتهم وخواتاتهم المغاربة المغتربين، تيديروا عليهم فيديوهات انهم قرزازه وكيجيبوهم كادوات عيانين وبلا ما تجيبوا لنا هاد الكادوات، وكتدموا فيهم حيتاش فكروا فيكم وجابوا لكم cadeau. والغريب في الامر انتم عارفين انه اوروبا ما سهلاش، وعارفين انه بنادم كيتقاتل العام كامل، وعارفين انه فوقيت الشتاء عندك 6 شهور ديال كتفيق في الليل، كتخرج بالليل وترجع بالليل، وها اللي خدامه في ال ménage مسكينه، ها اللي خدام في الكاميوت ديال الزبل، ها اللي واقف في ال marché من الصباح حتى العشية في الكز د البرد في -2 -3 كيصمك فيه البرد باش يجمع شوية، اللي خدامه في دار العجزة كتخرق وكتبدل les couches للشارفين وكتصبر على الغوات ديالهم وعلى الحماق ديالهم وعلى الهرم ديالهم باش تقدر تجمع شوية د الفلوس، ها اللي خدام مع الدراري الصغار كتسالى بالدراري الصغار وتوكلهم وتشربهم وتبدل لهم les couches ديالهم باش تقدر تجمع شوية. غير كتشد الشهرية ديالك ما كان غير المصاريف، déjà الكرا ما كان غير 700 الفوق، النص ولا الربع ولا الثلث كيمشي لك غير في الكرا، عاد كيجيو عاوتاني المصاريف، ماكله، الشريب، الضو، التليفون، الويفي، ال transport، l'essence، الطوموبيل، عاد جاو عاوتاني الضرائب، taxe d'habitation، taxe foncière، impôt sur le revenu، تخلص la mutuelle، كتخلص l'assurance ديال الطوموبيل، عندك الدراري عاوتاني حاجة اخرى، عاوتاني عندك الدخول المدرسي، الدفاتر، الكتوبه، les activités، ال sport، غير خلص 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 خلص. ومني كيبقى لك شوية كتفكر في موالين الدار وتصيفط للمغرب، ومني كيدور العام وانت كتصيفط للمغرب كل شهر، يقرب ال vacances بيت تنزل المغرب تشوف موالين الدار، كتاخذ البي ما كاين غير 1000 الفوق، وفوق هاد الشيء كتفكر في الكادوات ديال بنادم تما، وكتشري ال cadeau وكتنزل باقي تما وكتعطيهم ال cadeau ما تيعجبهمش، بنادم تيتعفر عليكم خنزر وما عجبوش الحال وما ساليناش، وانت اللي كتصرف في ال vacances. اي باش نقول لك تافين وصلت حماريت عند بعض الناس، ما كيسالي ال vacances وما خليتي ما صرفتي في الدار، ومني كتخرج من الدار وكترجع لاوروبا تيقول لك انت اللي ما تتسواش، انت قرزاز، ما جبتيش كادوات مزيانين. شي وحدين فيكم ما تعرفوش بحق الجالية الا من رحم ربي. انتم ما عرفتوش خص الجالية ما تصيفط ولو سنتيم واحد للمغرب. ياك قالوا انه الدخل ديال العملة الصعبة ديال المغاربة المغتربين برات المغرب تتفوت les recettes ديال ال tourisme. خص بعض المغاربة اللي في المغرب، ما كنجمعوش حنا كاع المغاربة، كاين مغاربة احرار اللي عارفين بحق الجالية، وكنهضر على هادو اللي كيتعفروا على صحاب الجالية. خص نهار المغاربة ما يصيفطوا والو، اللي كاين على برا ما يصيفطوا والو للمغرب باش تعرفوا بالحق ديالهم. صاحب الجلاله الملك محمد السادس الله ينصرو من الاوائل اللي كيشكر الجالية المغربية في الخارج، حيت عارف بالحق ديالهم وعارف بالاهميه ديالهم في المجتمع المغربي. ويجيك واحد الهرقاوي وواحد الهرقاويه، الا كنتو غتجيبوا القهوة خلوها عندكم، حقرتوا القهوة. عرفتي شحال دايرة القهوة الكيلو ولا؟ الا كنتي غتجيب البارفان غير خليه عندك، حقرتي البارفان، سير دخلي لسيفورا، سير شوف بشحال داير البارفان، ما تهضر ب 70 80 90 اورو، 120 اورو، 150 اورو، سير دخلي سير تفرجي. الا ما دمرتي على الفلوس في اوروبا لا خديتيهم بالله صحابكم، واش هنا الدنيا الشتا كطيح الاورو، والله الا ما دمرتي عليهم لا شديتيهم.